السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنتحدث الآن عن الأدوية التي لدي في غرفة طيوري، وفي هذه السلسلة الفيديو الأخير سنتحدث عن الأدوية بشكل عام للطيور وللطيور بشكل عام، وأقوم بتصوير بعض الأدوات اللازمة للطيور. بعد أن تحدثنا عن الطيور التي لدي والغذاء الذي لدي، سنقوم الآن بالتحدث عن الأدوية التي أملكها في الطيور. أولا العسل، أعتبره دواء، هو طبيعي أيضا، وهو أفضل شيء يمكنكم تقديمه للطيور في حال المرض. أين تظن نفسك ذاهبا يا هذا؟ يريد الصعود على كتفي. عفوا، هذا يقوم بمضايقتنا وإطالة الفيديو علينا. العسل كما قمنا بالتحدث عنه في فيديوهات شرح مفصل. العسل هو مفيد جدا في حالة المرض وفي حالة عدم المرض وفي حال كل شيء. القرنفل أيضا تحدثنا عنه في كافة الفيديوهات. هذه الأعشاب لا نقوم بالتحدث عنها لأن الفيديو هو خصوصا للأدوية التي أملكها. أولا هذا الدواء، أنا لا أقوم بالترويج لأي شركة أدوية أو أي شيء، ولكن هذا الدواء هو طبيعي، وقد قمت بقراءة محتواه، ويحتوي على الهندباء والشوكيات والبقدونس والشمرة كما ترون، وهو جيد جدا للوقاية من أمراض الكبد. أعتبره دواء طبيعي، وأقوم بتقديمه بشكل وقائي للطيور بالشهر مرة ل3 أيام. هذه فيتامينات أيضا قلنا بالتحدث عنها في فيديو خاص، فيتامينات بشكل عام. وأيضا هذه يفضلها لأنها تحتوي على الكالسيوم أيضا، فهي تحتوي على العديد من الفيتامينات والكالسيوم كما ترون. أيضا أقوم بتقديمها بشكل دوري للطيور بالشهر مرة، ولكن في فترة غيار الريش وفترة وضع البيض. طبعا قبل وضع البيض ب20 يوم نقوم بإيقافها، بأسبوعين أو 20 يوم يقوم بإيقافها، ولكن في فترة غيار الريش أقوم بدعمهم تقريبا بالأسبوع مرة. هذا أيضا هو رافع مناعة، يحتوي على العسل والشمع النحل والصبار والعديد من المواد الطبيعية. أنا أحاول أن أعطي لطيوري أكثر شيء طبيعي فقط. وهذا الدواء هو الدواء لم أقوم باستعماله، ولكن هو احتياط لدي. هذا الدواء هو للعرق الأزرق والكوكسيديا وأمراض الأمعاء والمعدة وكل شيء، والحمد لله لم أقوم باستعماله، ولكنني أقوم بوضعه احتياط لدي إذا عند اللزوم. هذه أيضا حبوب الكالسيوم. الكلس كما قلنا لكم هذا في الفيديو السابق، هذا الكلس جيد جدا إذا قمنا بتقديمه بشكل دوري للطيور. هذا لا يلزم، ولكن إذا كانت لدينا طيور لديها نقص كالسيوم ولا تأكل هذه عظمة الحبار، يمكنك تقديم هذه في المشربية ل3 أيام، فهي تعالج ضعف البيض كما ترون والعقم والقدرة على البيض، وضع البيض. هذا أيضا مضاد التهاب، أيضا أقوم بتركه بشكل احتياطي لدي. هذا يحتوي على مضاد الالتهاب ويحتوي على القليل من الفيتامينات أيضا كما ترون. المكونات هذه أسماء العلمية للدواء: سولفامايسين، الاسم التجاري سولفامايسين، ولكن هذه هي محتويات الدواء لأمراض التنفسية بشكل عام، ولكن يحتوي على السيتامول، لذلك قمت بجلبه. هذا السيتامول نسبة بسيطة من السيتامول، وأيضا 3 فيتامينات أيضا للاحتياط. وهذه الدواء أيضا هو للتخصيب البيض، أيضا هو فيتامين إي وفيتامين سيلينيوم كما ترون. فيتامين إي هذه في حالة نقص، هذا السيلينيوم 10 ملغ، كالسيوم أيضا نسبة قليلة، وفيتامين إي أو هاء بالعربية هو جيد للطيور التي بعد أن تنتهي من غير الريش نقوم بدعمها بشكل بسيط. طبعا هذه الأدوية كلها مكتوب عليها يجب أن تقدمها ل3 أيام، أو يجب أن تضع 5 نقاط في المشربية، ولكن أقوم بتخفيفها جدا، وتخفيف الأيام وتخفيف الجرعة، ولا أقوم بتجنبها. أنا كثيرا أعتمد على الأعشاب. هذه أيضا فيتامينات عامة. عندما أقوم بشراء طيور جديدة تكون لديها نقص أو تسييف أو شيء، أقوم بتقديمها لهم، ولكن بعد أن تصبح لدي أنا أقوم بدعمهم بشكل طبيعي
ولا أكون بحاجة هذه الأدوية كلها إن شاء الله. أقوم بالعسل هو دواء الرئيسي، والزنجبيل والحلبة كلها قمنا بالتحدث عنها في فيديوهات سابقة. وهذه الأدوية أفضلها عن الكيماوية. هذه الأدوية لا أحبها، ولكنها الاحتياط. هناك طيور قد تمرض فجأة بسبب وباء أو شيء أو برد أو ما شابه. وأيضا سنقوم بالتحدث عن الأدوات التي لدي. هنا طبعا أدوات احتياط عندما تتسخ المشربية والعصايات والمجسمات عندما تقوم بالتساخ، وهذه أيضا المبشرة عندما نقوم ببشر بعض الفواكه أو ما شابه. هذه مواد احتياطية للطيور. عندما أقوم بتعقيمها أقوم باستبدالها ووضع غيرها لكي لا يبقوا طيوري بدون أكل أو ماء لليوم الآخر. وهنا قد نكون انتهينا من كل شيء ومن سلسلة جولة في غرفة طيوري. وأي سؤال أو استفسار اتركه لنا في التعليقات. وبما أنه هذا الفيديو يتعلق بالأمراض والأدوية لطيوري، هذا القفص هو قفص الإسعاف كما ترون. هذا القفص قمت بصنعه فقط للطيور المريضة، لأن الطير المريض يجب أن تقوم بعزله. تقوم مثلا هذا الطير يمرض، تقوم بحمله وجلبه إلى هذا القفص. هذا القفص أسميه قفص الإسعاف. لماذا؟ لأن الأرضية كما ترون بعيدة جدا. هناك أرضية عازل بعيدة جدا عن البراز، عزكم الله. هذه الأرضية بعيدة جدا، لا يمكن للطائر أن يأكل ما تبقى من أكله وتبرز عليه، عزكم الله. وهذا القفص أيضا المأكليات هي في الأرض. لا يقوم إذا استطاع الطيران استطاع، إذا لم يستطيع سيأكل من هنا. والمشربية أقوم بإنزالها لتحت. فهذا القفص أسميه قفص الإسعاف. وهذه المشربية أيضا هي 30 ملي لأقوم بمعرفة كيف أقوم بتقديم الدواء. فهذا القفص لقد شفي الكثير من الطيور فيه والحمد لله. وإلى هنا نكون قد انتهينا من الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.